Good morning. Our lecture today entitled Application of Stem Cell. At last lecture we discussed the division of stem cell, the source of stem cell, replication of stem cell, and the advantage and disadvantage of stem cell. Today we will discuss the application of stem cells. At least three different therapeutic concepts for cell replacement can be envisaged. One therapeutic approach involves direct administration of stem cells. The cells may be injected directly into the damaged organ, where they can differentiate it into the desired cell type. Alternatively, stem cells may be injected systemically since they have the capacity to home in on damaged tissue by following a gradient of cytokine and chemokines released by the diseased organ. إذا هناك ثلاث استراتيجيات يمكن استخدامها في استعمال خلايا الستيم سيل للعلاج. الطريقة الأولى اللي يطلقون عليها بالدايركت أو الاستراتيجية الأولى يطلقون عليها بالدايركت administration of stem cell بمعنى الإعطاء المباشر للخلايا الجريئية في النسيج أو العضو المصاب، وهنا راح تقوم الخلايا الجريئية بالانقسام وتكوين خلايا بنوية. الخلايا البنوية راح تتمايز لإعطاء نفس نوع الخلايا اللي الحقنا في النسيج اللي الحقنت به. من جهة أخرى شاهدوا إنه ممكن شاهدوا العلماء أو نتيجة الأبحاث شافوا إنه من الممكن إعطاء خلايا الستم سيل عن طريق الحقن بجهاز الدوران، وهي راح تندل طريقها وتصل إلى النسيج أو العضو المصاب لتقوم بعملها. شلون راح توصل لهذا العضو المصاب بالجسم؟ عن طريق اتباع الرسائل الواردة من هذا العضو المصاب الموجود بالجسم. يطلق مواد اللي هي عبارة عن بروتينات أو جلايكوبروتين يطلقون عليها بالسيتوكينات والكيموكينات. هاي المواد راح تنطي إشارة للجسم كله إنه يوجد هنا نسيج أو عضو مصاب، أسرعوا في الإصلاح. فخلايا الستم سيل عند حقنها بالجسم راح تتبع الإشارات الواردة من العضو المصاب وتصل إلى مكان العضو لتقوم بعملها. A second approach involves transplantation of differentiated cells derived from stem cells. For example, pancreatic islet cells can be generated from stem cells before transplantation into diabetic patients, and cardiomyocytes can be generated to treat ischemic heart disease. الاستراتيجية الثانية هي بعملية زراعة خلايا ستيم سيل متخصصة أو متمايزة. شلون؟ عن طريق أخذ خلايا الستيم سيل تنميتها تحت ظروف ملائمة في المختبر حتى تتمايز وتكون لي نوع معين من الخلايا، ثم يعاد زرع هذه الخلايا في الشخص المصاب. اتبعوا واستخدام هذه الطريقة بزراعة خلايا البنكرياس في الأشخاص المصابين بمرض السكر، وأيضا بزراعة خلايا الكارديومايوسيست خلايا العضلية القلبية في الأشخاص اللي يعانون من أمراض القلب. A third approach involves stimulation of endogenous stem cells to facilitate repair. This goal might be accomplished by administration of appropriate growth factor and drugs that amplify the number of endogenous stem progenitor cells and or direct them to differentiate into the desired cell type. إذا الاستراتيجية الثالثة تتم بعملية تحفيز للخلايا الجذعية الاندوجينس ستيم سيل. المقصود بها هي الادلت ستيم سيل، هي السوماتيك ستيم سيل، هي التيشو سبيسيفيك ستيم سيل. إذا هي كلها أسماء للدلالة على الخلايا الجذعية البالغة. إذا الاستراتيجية الثالثة يتم تحفيز الخلايا الجذعية البالغة باستخدام growth factor أو drug، باستخدام عوامل النمو أو أنواع من الأدوية. الغرض من استخدام هاي المواد لتحفيز خلايا الستم سيل وخلايا البروجينيتور سيل. شنو هي البروجينيتور سيل؟ هي خلايا موجودة في الجسم لها نفس وظيفة خلايا الستم سيل، بمعنى لها القدرة على الانقسام وإعطاء خلايا بنوية، وهاي الخلايا البنوية تتمايز لتكوين نفس نوع الخلايا في النسيج اللي هي موجودة به. لكن الفرق بين البروجينيتور سيل والستم سيل إنه هي تكون أقصر عمرا وقابليتها على الانقسام أقل بكثير من خلايا الستم سيل. إذا استخدام المحفزات اللي هي growth factor أو بعض أنواع الدراج لتحفيز أو لوظيفتين. أولا تسريع
تسريع انقسام خلايا الستيم سيل والبروجينيتور سيل من جهة، والجهة الثانية direct them توجههم لغرض التمايز لتكوين نفس خلايا النسيج اللي هي موجودة به. Therapeutic stimulation of precursor cells is already a clinical reality in the hematopoietic system, where factors such as erythropoietin, granulocyte colony stimulating factor, and granulocyte macrophage colony stimulating factor are used to increase production of specific blood element. هاي الاستراتيجية طبقت مع خلايا الستيم سيل اللي درسناها أو أخذناها سابقا اللي هي الهيماتوبويتيك. قلنا الهيماتوبويتيك ستيم سيل هي الخلايا المولدة اللي مسؤولة عن تكوين كريات الدم الحمر والبيض والصفائح الدموية بالجسم وبعض أنواع الخلايا اللمفاوية. إذا هاي الطريقة طبقوها في زيادة الحصول على عناصر الدم. In addition to these strategies for cell replacement, a number of other approaches could involve stem cell for ex vivo or in situ generation of tissue, a process termed tissue engineering. بالإضافة إلى هاي التطبيقات اللي أخذناها أو درسناها على الستيم سيل، أيضا هناك بعض الطرق أو الاستراتيجيات اللي ممكن الاستفادة من الخلايا الجذعية بها، منها استخدام الخلايا الجذعية في توليد الأنسجة إكس فيفو خارج الجسم. إذا يأخذون الخلايا الجذعية ينموها تحت ظروف معينة خارج الجسم اللي نطلق عليها بالإكس فيفو، وعكسها إن فيفو اللي هي داخل الجسم، حتى يحصلون على النسيج خارج الجسم الحي، أما لأغراض بحثية أو لأغراض علاجية أو ممكن إعادة زرعه في الأشخاص المرضى أو المصابين. الاستراتيجية الأخرى اللي ممكن استخدام بها الستيم cells are also excellent candidates as vehicles for cellular gene therapy. أيضا ممكن الاستفادة من الستيم سيل في علاج الأمراض الجينية، يعني نعرف أنه كثير من الأمراض يكون سببها خلل بالجين، فيتم تشخيص المرض عن طريق تشخيص الجين اللي بيه خلل، فمن يشيلون الجين اللي بيه خلل حيقضون على المرض. سابقا تستخدم الفيروسات في هاي الطريقة أو هاي العلاج، يحملون الفيروسات بالجينات الطبيعية ويحقنوها داخل جسم المريض، حتى شنو بعد أن يشيلون من الجينات الغير طبيعية حتى ينقلوا له الجينات الطبيعية، وبالتالي يقضون على المرض. هنا واجهتهم مشكلة إنه إدخال الفيروس إلى جسم الإنسان اللي هو محمل بالجين الطبيعي راح يحفز جسم الإنسان، يحفز الجهاز المناعي لجسم الإنسان يعني يقضي عليه، يقضي على الفيروس، لأن يعتبر الجسم غريب فيتحفز جهاز المناعة ويقضي على الفيروس. فشافوا إنه استخدام ستيم سيل حتى تكون وظيفتها نفس وظيفة الفيروس، يعني ستيم سيل يخلون بها الجينات الطبيعية ويحقنوها في الشخص المريض لغرض علاج يسموه علاج الجينات الخلوية. Finally, transplant stem cells may exert paracrine effects on damaged tissue without the differentiation and replacement of lost cells. الاستراتيجية الأخرى أيضا ممكن استخدام الستيم سيل بوظيفة يطلقون عليها الباراكراين إفكت، بمعنى أنه استخدام الستيم سيل في النسيج أو العضو ما راح تقوم بعملها الأساسي بالانقسام وتكوين خلايا بنوية، لا، هنا راح تقوم بتوجيه أو تأثير على الخلايا الموجودة بالعضو أو المكان اللي هي موجودة به، تمنعهم من الأبوبتوسيس، تحفزهم وتسرعهم لتنشيطهم لإعادة البناء والإصلاح للعضو. إذا راح تاخذ مسلك إنه أو وظيفة غير وظيفتها اللي إحنا نعرفها بالانقسام والتمثيل. نجي من ناحية أخرى نشوف ال application of stem cells in oral disease. Stem cells therapies become a preferred method for the treatment of multiple disease. Oral and maxillofacial defect is one kind of the disease that could be most possibly cured by stem cell therapies. The oral and maxillofacial areas consist of many different types of tissue. It differs one from another and affects not only the function of breathing, chewing, speech, and smell, but also aesthetics and have most influence on the patient psychologically.
especially after accident injuries or tumor section. إذا تطبيقات الستيم سيل بالأورال ديزيز إلها أهمية أو إلها دور. حيث أن الأورال والماكسيلوفيشال اريا تتألف من عدة أنواع من الأنسجة اللي تختلف فيما بينها. هاي الأنسجة إذا أصابها فد خلل أو مرض مو بس راح تأثر على الوظائف الأساسية إلها مثل البريثنج التنفس والمضغ والكلام، لكن أيضا حيكون إلها تأثير من الناحية الجمالية والناحية النفسية للمريض. فإذا هناك استخدام لخلايا الستيم سيل في معالجة الأورال والماكسيلوفيشال defect. The defects occurred in oral area can be divided into 4 main groups: dental hard tissue defect, pulpal disease, periodontal disease, and maxillofacial defects. إذن الخلل اللي ممكن يصيب منطقة الأورال والماكسيلوفيشال يقسم إلى 4 مجاميع، قد تكون الدنتال hard tissue defect, الpulpal disease, periodontal والماكسيلوفيشال. بصورة عامة كل الكلام اللي تكلمناه إلى زبدة أو ملخص، إنه المبدأ استخدام الستيم سيل إعطاء ستيم سيل إلى الشخص المريض بغض النظر عن الطريقة أو الاستراتيجية في إعطائه. الابليكيشن شافوا أكثر النجاحات حققت بحقن الستيم سيل هي بعلاج أمراض القلب، بعلاج أمراض الدماغ والجهاز العصبي، وبزراعة نخاع العظم. البروسيس شلون الطريقة اللي تبعوها، إنه أخذوا الستيم سيل نموها بالمختبر تحت ظروف معينة، تمايزت صار بها تمايز لإعطاء نوع معين من الخلايا، ثم أعيد زراعة هاي الخلايا بالمكان المراد من جسم المريض. هنا صورة توضح لنا عن قدرة الستيم سيل إلى التحول، ممكن تتحول إلى النيورون هي المقصود بها النيرف سيل الخلية العصبية، وهي مفيدة في أمراض الدماغ وإصابات الجهاز العصبي. أيضا ممكن تتمايز إلى الأوستيوسايت الخلايا العظمية، وهي مفيدة في حالات حصول الكسور، تسرع في علاج والتئام الكسور. أيضا الستيم سيل لها قدرة على التمايز إلى الهيباتوسايت اللي هي الخلايا الكبدية، مهمة جدا في علاج أمراض الكبد. وأيضا لها قدرة على التمايز إلى الانتيروسايت الخلايا المعوية في حالات إصابة الجهاز المعوي وخصوصا كرون ديزيز. وأيضا لها قدرة على التحول إلى المسل سيل الخلايا العضلية، وهاي مهمة جدا في علاج أمراض القلب. Thank you for listening.